اهلا وسهلا بكم. بخيل الما يصلي على محمد وآل محمد. اليوم راح نسوي الأجنحة بالتتبيلة والشوي على الفحم، وراح أخليكم تعيدون التجربة بعون الله. راح أراويكم شنو اليوم عندنا. عندي هنا شنو هاي؟ هنا عبارة عن روبة، دبس الرمان، كاتشب، ليمون، بهارات، اي بهارات عندك في البيت ضيف. حبايبي بعد ما كملت التتبيلة صارت جاهزة مثل ما تشوفون. التتبيلة كلش ما يصلي على النبي. هسه صارت مرحلة تجهيز الأجنحة. هلا، أنا تعبت والحطب وبشناحات، والله أحب كلش. انتم اذا تشتركون بالقناة اقوم احط لكم هاي، اقول لكم شلون تحطون الحطب وهنا فوق، وتجيبون حطب وهاي مثل هاي وتحطون بيها خشب وبيها نار وتستوي، وبهاي تخلصونه. وهاي النوم راح نسوي لكم، نراويلهم على التعليقات المشتركين والاعجاب واشتركوا. اذا حطيتوا like واشتراك والاعجاب. bye bye. أنا لحد الآن ما عندي مشتركين، والله شاركوا ما القناة عندي مشتركين. حتى نستمر وياكم بالنشر وبالوجبات والشواء. تحياتي لكم، مسلم الياسري، وبخيل ما يصلي على النبي. وهاي اللايكات.